كنت انتاج لي بالسوشا شوش سون سالم فانسي دوتش وخمسي شوكم من هايسن. اعزائي طلبه وطالبات الثانويه العامه، اهلا بكم ولقاء متجدد وحلقه من حلقات اللغه الالمانيه. هايت ماخن فيها تو زامن فيدا هولنج ايبا دي جراماتيك. النهارده موضوعنا ان شاء الله هيكون موضوع مراجع على الجراماتيك، اللي فيها ان شاء الله هنستعرض مع بعض البريتاتوم ودا داس بريتاتوم فون هابن اون ساين. هناخد البريتاتوم فون هابن اون ساين، وان شاء الله هنكمل حلقتنا بالبيرفكت او المضارع التام. زي ما بقول حلقه النهارده ان شاء الله هتكون حلقه مراجعه على الجراماتيك، هنراجع فيها ان شاء الله درسين هيتكلم عن البريتاتوم فون هابن اون ساين. هنشوف تصريف فعل هابن وفعل زاين، ونشوف تصريفهم في البريزنس ازاي وفي البريتاتوم هيكون ازاي. وبعد كده ان شاء الله هنتكلم عن درس البيرفكت مت هابن اون ساين، هنشوف البيرفكت مت هابن وزاين، ونشوف ايه الفرق ما بين البريتاتوم والبيرفكت، وامتى احط الجمله بتاعتنا في البيرفكت والبريتاتوم. ده موضوع حلقتنا ان شاء الله. هنبدا اول جزئيه في حلقتنا النهارده، وهنشوف في عندنا فيديو صغير هنحاول نسمع فيه الافعال مع بعض. هنسمع الافعال في حاله هابن وزين، هنسمع الافعال في حاله البريزنس وفي حاله البريتاتوم. من الفيديو هنقدر نعرف بالظبط امتى استخدم الفعل في البريزنس في المضارع وفي البريتاتوم. تعال نشوف مع بعض الفيديو التالي، وبعد كده هنحلل الجمل ونشوف ايه الجمل اللي ذكرت في الفيديو. نبدأ بعد ما شفنا الفيديو السابق، تعالوا بينا مع بعض نسترجع الجمل التي وردت بالفيديو. طبعا احنا سمعنا تصريف فعل هابن في البريزنس وسمعنا تصريف فعل زين. تعالوا نسترجع مع بعض الجمل ونشوف معناها كان ايه. طبعا احنا شفنا جمل كانت في البريزنس في المضارع، زي ما بدأت الفيديو بتاعنا وقالت ich habe den Brief، انا معايا الخطاب، ich habe die Brille، معايا النظارة، ich habe den Schlüssel، معايا المفتاح. الجمل دي كلها كانت في البريزنس، انا معايا النظارة، معايا مفتاح، معايا الخطاب. وبعد كده دورت على الحاجة بتاعتها وقالت انا فين الحاجة؟ الحاجة كانت لسه معايا حالا، الحاجة كانت معايا، يبقى الفعل كان هنا في حالة البريتاتوم. Ich hatte ihn eben noch. أنا كان معايا المفتاح حالا. أنا كان معايا الخطاب حالا. يبقى استخدمت فعل هابن بس في حالة البريتاتوم اللي هو هاتن، أو تصرف فعل هاتن، وفعل زين في حالة البريتاتوم اللي هو كان فار. زي ما قلنا مع بعض هنشوف الجمل اللي ذكرت في المشهد، وبعد كده نشوف تصريف الأفعال في حالة البريزنس وفي حالة البريتاتوم. نشوف مع بعض الباوربوينت ونشوف الأفعال. أول جملة زي ما احنا شايفين اللي ذكرت في المشهد ich hatte ihn eben noch. ich hatte ihn eben noch أنا كان معايا دلوقتي حالا. ده كان لما جات اتكلمت عن الشلوسل أو عن المفتاح. ich habe ihn، طبعا لقيت المفتاح ومسكته في ايديها وقالت ich habe ihn، أنا معايا المفتاح. كمان نشوف wo habe ich den Brief، فين الخطاب اللي كان معايا؟ wo habe ich den Brief، فين الخطاب؟ وبعد كده كان معايا حالا، يبقى الفعل كان في الماضي هنا ich hatte ihn doch eben noch. ich hatte ihn doch eben noch. الفرق ما بين الجملتين، الجملة الأولانية كانت في البريزنس أنا معايا الخطاب، الجملة الثانية أنا كان لسه معايا حالا، راح فين؟ فجملة في البريزنس والجملة الثانية في حالة البريتاتوم. شوف مع بعض الجملة الثالثة كانت wo habe ich die Brille؟ ده هنا بريزنس، والجملة بعد كده ذكرت في حالة البريتاتوم ich hatte sie doch eben noch، أنا كان لسه معايا أو كانت لسه معايا النظارة حالا. طيب احنا دلوقتي شفنا فعل هابن وفعل زين وشفناهم في المشهد، تعالوا نشوف يا ترى بنصرف فعل هابن وزين ازاي في حالة البريتاتوم. طبعا احنا شفناهم في المشهد وشفنا استخدامهم ازاي استخدم الفعل في البريزنس وازاي استخدم الفعل في البريتاتوم. تعالوا نشوف التصريف اللي احنا لازم ان شاء الله نحفظه. نشوف مع بعض تصريف فعل زين وفعل هابن في حالة البريزنس، وبعد كده نشوفهم في حالة البريتاتوم. طبعا هنبدأ بزين ونشوف زين في البريزنس وفي البريتاتوم بيكون ازاي. ها نراجع مع بعض، يا ترى فاكرين؟ ها يا ترى فعل زين كان بيتصرف ازاي؟ genau ich bin في البريتاتوم ich war، du bist في البريتاتوم du warst، er sie es ist في البريتاتوم er sie es war. واخد بالي ان ايه و er و sie و es لهم نفس التصريف في حاله البريتاتوم. كل الافعال في الماضي هو الحمد لله احنا ما عندناش غير فعلين اتنين بس، اللي هو فعل زين وفعل هابن في حاله البريتاتوم، دول اللي علينا في المنهج. لما اجي اصرف فعل هابن وفعل زين في حالة البريتاتوم هلاقي ان التصريف ايه وإير وزي وإس زي بعض، يعني قلت ايش فار يبقى إير وزي وإس زيها فار. فيا زند
في بخيتاتهم في واغن ihr seid verbreitet und ihr wart wann sie und sie groß sind verbreitet und sie groß waren. ننتقل للفعل haben في البريزنس وفي البريتاتوم. Ich habe verbreitet, ich hatte. Du hast. Genau, زي ما نسمع بالظبط كده. Du hattest. مع er, sie, es. انا سمع نسمع اه كويس. Hat. مع er, sie, es في حالة البريتاتوم بيكون. Genau, hatte. واخد بال ان ich و er و sie و es بيكون ليهم نفس التصريف واحد hatte. مع wir haben verbreitet, wir hatten. Ihr habt verbreitet, ihr hattet. وآخر حاجة sie und sie groß. Ha. Genau, زي ما قلنا بالظبط haben و sie und sie groß richtig hatten. طيب ده عشان استخدم الفريتاتوم من حاضر وصاين لازم في عندنا keywords، في عندنا بعض الكلمات اللي بتستخدم عشان احط الفعل في الفريتاتوم. واخد بالي ان الافعال ديت او بعض ظروف الزمان المستخدمه دي بتستخدم مع الفريتاتوم، بتستخدم مع الperfect. هي نفس الظروف بس حسب الجمله نفسها. في عندي ظرف زمان زي gestern, vorgestern, letzte, früher. الكلمات دي اول ما بشوفها بعرف ان الجمله بتاعتي حاجه من الاتنين، يا اما تكون في حاله الفريتاتوم يا اما بتكون في حاله البرفكت. طب ايه هي ظروف الزمان ديت؟ تعالوا نشوف مع بعض. اول ظرف عندنا اللي هو gestern، وgestern معناها ليشتي زي ما قلنا بالظبط يعني امس. vorgestern، vorgestern يعني اول امس. وعندي letzte زي ما احنا شايفين، letzte يعني الماضي. وعندي früher يعني سابقا، damals في ذلك الحين او في ذلك الوقت. وheute morgen يعني صباح اليوم. Zum Beispiel, wie war der Unterricht gestern? Wie war der Unterricht gestern? كيف كان الحصة أمس؟ فردت قال prima. Wir hatten Sport, Deutsch und Biologie. ألاحظ إن الجملة الأولية كانت wie war der Unterricht؟ كيف كانت الحصة؟ كلمة Unterricht يعني حصة أو درس. الدرس كان عامل إمبارح أو الحصة كانت عاملة إيه؟ اليوم بتاعك الدراسي كان عامل إيه؟ فقال بريما في حاتن. عايز اقول انا كان عندي امبارح انجليزي، كان عندي الماني، كان عندي اي ماده بقول في حاتن انجلش، دويتش، فيزيك، ماتوماتيك وهكذا. يبقى في الجمله الاوليه في فار. في فار ده فيلم، كيف كان الفيلم؟ ده فيلم فار انترسانت. ايه رايك في الفيلم؟ كيف كان الفيلم؟ ده فيلم فار انترسانت. gestern hatte ich keine Zeit. امبارح ما كانش عندي وقت. يبقى ده استخدامات لي waren او للبريتاتوم von sein und haben بس في حالة البريتاتوم. نشوف ein anderes Beispiel، مثال آخر. Und was war am besten؟ was war am besten؟ ايه احسن مادة كان عندكم؟ Deutsch natürlich، بالطبع اللغة الألمانية كانت هي am besten. طبعا كانت مادة هي اشد مادة تشوقا. Ein anderes Beispiel, تعال نشوف مع بعض مثال آخر. Hattest du gestern Biologie؟ طبعا أنا خدت كلمة hattest أو صرفت الفعل hattest عشان كلمة gestern، gestern أمس. Hattest du gestern Biologie؟ فقال لي nein. Wir hatten Physik und Erdkunde. Nein, wir hatten Physik und Erdkunde. Und wie war es؟ كيف كان المادة الأرض أو المواد اللي احنا خدناها امبارح، الأرض كونز أو الفوزيك؟ فقال نايا أو سو نيشت زو بزوندرز. نيشت زو بزوندرز يعني ليست على ما يرام، مش قد كده. نيشت زو بزوندرز يعني مش قد كده. طيب احنا دلوقتي خدنا فعل هابن وفعل زاين في حالة بخيتاتهم. يا ترى شكل السؤال بيجي ازاي في ورقة الامتحان؟ تعالوا نشوف مع بعض شكل الأسئلة بيكون ازاي. طبعا احنا عارفين السؤال في الامتحان بيكون بطريقة واحدة، وهي wähle die richtige Antwort aus أو finden Sie die richtige Antwort aus أو اختار الإجابة الصحيحة. نشوف مع بعض شكل الأسئلة بيكون ازاي. طبعا بلاقيه زي ما احنا شايفين في الجملة عندنا früher. يا ترى habe ولا hatte ولا bin meine Schwester eine Katze. früher. وعندي habe hatte bin meine Schwester eine Katze. يا ترى عرفت الإجابة؟ ها مين هيقول الإجابة؟ genau hatte früher hatte meine Schwester eine Katze. شوف مع بعض الجملة التالية. jetzt طبعا خلاص طالما كلمة jetzt يبقى أنا عارف إن الفعل هيكون في حالة البريزنس. jetzt hat ولا hatte ولا ist sie keine Katze.
طبعا jetzt الآن يبقى أنا عايز الفعل في يكون في حالة richtig زي ما قلنا بالظبط في حالة presence يبقى genau زي ما احنا قلنا بالظبط يبقى jetzt hat sie keine Katze. Ein anderes Beispiel أو نشوف المثال التالي أو الجملة التالية vorgestern أو الأمس habe war oder hatte ich bei meiner Tante in Kassel. Vorgestern أو الأمس ich bei meiner Tante in Kassel. يا ترى vorgestern بتتكلم وتقول لي حط ماضي يبقى genau vorgestern war ich bei meiner Tante in Kassel. أول امبارح أنا كنت bei meiner Tante in Kassel. تعال نشوف بعض الجملة التالية وهي früher wir eine kleine Wohnung, aber heute وعندنا الاختيارات hatten, waren oder haben wir eine Villa. نرى بعض الجملة مرة كمان früher يا ترى hatten, waren oder haben wir eine kleine Wohnung, aber heute hatten, waren oder haben wir eine Villa. يا ترى عرفنا الإجابة. Sehr gut. يبقى früher hatten wir eine kleine Villa, eine kleine Wohnung. طبعا früher بتتكلم وتقول لي حط ماضي. ففريوهر قلنا هنا عندنا hatten wir eine kleine Wohnung, aber heute, heute بتتكلم وتقول لي حط الفعل في المضارع. genau زي ما قلنا بالظبط تبقى haben wir eine Villa. شوف مع بعض الجملة التالية. gestern و ist war oder hat mein Geburtstag gestern امبارح mein Geburtstag عيد ميلادي يبقى انا بقول ايه gestern ist war ولا hat طبعا gestern بتتكلم بتقول بحط ماضي يا ترى عرفنا الاجابه genau زي ما قلنا بالظبط كده ها الاجابه بتاعتنا هتكون gestern war mein Geburtstag نشوف مع بعض الجمله التاليه letztes Jahr السنه اللي فاتت war bin ولا hatte ich in Alex ها مين هيقول الإجابة؟ طبعا letztes Jahr يعني السنة الماضية، السنة الماضية ده يبقى أنا عايز الجملة عندي بيكون في حالة كده وزي ما قلنا بالظبط كده بيكون في حالة الماضي يبقى letztes Jahr ich in Alex يبقى الإجابة هتكون genau letztes Jahr war ich in Alex. شوف مع بعض الجملة التالية Letzte Woche, الأسبوع اللي فات, haben, waren oder hatten wir viel Arbeit. طيب, برضو letzte Woche. أخد بالي إن كلمة letzte وكلمة früher وكلمة gestern الكلمة دي بتقول لي حط ماضي. wir viel Arbeit. كان عندنا شغل كتير. يبقى الإجابة عندنا بتكون ها شوفوا مع بعض الجملة هتكون إيه؟ genau زي ما قلنا بالظبط letzte Woche hatten wir viel Arbeit أو كان عندنا شغل كتير. شوفوا مع بعض السؤال التالي. gestern Freitag heute keine Arbeit وعندنا الاختيارات عندنا hatte war ولا hatten يبقى gestern زي ما قلنا بالظبط war Freitag امبارح كان يوم الجمعة ich hatte keine Arbeit ما كانش عندي شغل شوفوا بعض الجملة التالية meine Freunde أصحابي auch keine Arbeit ما كانش عندهم شغل يبقى Genau, sie wollen hatten auch keine Arbeit. Um 6 Uhr wir im Kino. Ich Hunger. Eben um 6 Uhr. Genau, waren wir im Kino. Ich hatte Hunger. بعد ما اتكلمنا عن يكون هابن اون ساين وشفنا تصريف هابن وساين في حالة بخيتاتهم وشفنا تصريفهم في البريزنس وشفنا طريقة الامتحان بتاعهم أو طريقة الأسئلة في الامتحان بتيجي ازاي تعالوا ننتقل للجزئية الثانية أو درس الجراماتيك التاني في حلقة النهاردة وهو درس البيرفكت طبعا احنا عارفين البيرفكت بيتكون من هابن أو ساين بلس البارتيسيب بيرفكت امتى احط هابن وامتى احط ساين طبعا احنا بنعرف الأفعال اللي مع ساين والباقي بيكون هابن زي ما افعال زي ما احنا كنا عارفين قبل كده افعال الحركه الافعال اللازمه اللي بتعبر عن الحركه والانتقال زي فعل فاغن زي فعل فليجن زي فعل كومن زي فعل رايزن يقوم برحله زي فعل لوفن يجري زي فعل شفيمن الافعال اللازمه اللي بتعبر عن حركه وانتقال بتاخد ساين كمان احنا في عندي فعلين شاذين بنحفظهم اللي هو فعل زين وفعل بلايبن والافعال اللي بتعبر عن تغير الحاله زي اوفشتين يستيقظ كان في حاله وبقى في حاله تانية زي فيردن يصبح كان في حاله وبقى في حاله تانية زي شتابن يموت الافعال اللي بتعبر عن تغير الحاله
بتاخد ساين. طبعا الباقي كله بياخد حاضن، انا بعرف افعال ساين والباقي كله بياخد حاضن، وبنكررهم تاني مع بعض. الافعال اللازمه اللي بتعبر عن الحركه والانتقال، زي جين، زي فارن، زي فليجن، زي كومن، زي رايزن، كل الافعال دي، زي لوفن، الافعال دي كلها بتعبر عن حركه وانتقال، ان انا بسيب مكان واروح مكان تاني، فالافعال دي كلها تاخد ساين. كمان احنا قلنا في عندنا فعلين شاذين، فعل ساين وفعل بلايبن، و عندنا أفعال تغير الحالة زي ما قلنا aufstehen يستيقظ، زي werden يصبح، زي wachsen ينمو، زي sterben يموت. دي تغير الحالة، كان في حالة وبقت حالة تانية. طبعا لو حفظت أفعال زين الباقي كله بيكون هابن. طبعا أفعال هابن كتير جدا، فأنا أحفظ زين والباقي بيكون هابن. أفعال هابن زي كل الأفعال alle transitive verben ببني الperfect بتاعهم مع هابن. كل الأفعال المتعدية، كل الافعال اللي بيجي بعديها اكوزاتيف تاخد هابن. طبعا افعال هابن افعال كتير، فعشان كده احنا بنركز على افعال زين والباقي بيكون هابن. بصرف البيرفكت ازاي؟ بصرف بشوف الفيرب عندي، زي ich mache die Hausaufgabe، وابص على فعل machen. ده ترانستيفس، اين ترانستيفس فعل، ده فعل متعدي. يعني فعل متعدي؟ يعني بيجي بعديه اكوزاتيف. وكل الافعال alle transitive verben bilden das perfekt mit haben، كل الافعال المتعديه بتبني perfekt مع haben. في الحالة دي ich habe، لما اجي اقول ich mache die Hausaufgabe، machen geht بعد ihr akkusativ، يبقى الفعل ده بياخد haben ولا sein؟ richtig، زي ما قلنا بالظبط بياخد haben. بصرف haben فعل machen، هصرف haben مع ich، تبقى ich habe، واجيب ال participe perfect من machen، بحط g واحط في النهاية t، يبقى ich habe die Hausaufgabe gemacht. احمد spielt Fußball، يا ترى فعل spielen ياخد haben ولا sein؟ genau، زي ما قلنا بالظبط ده بياخد haben. ليه؟ عشان ده ein transitives verb، جه بعديه اكوزاتيف. احمد spielt Fußball، اخد فعل spielen وابتدي اصرفه مع haben، يبقى احمد hat، واكتب الجمله بتاعتي واجيب التصريف الثالث gespielt. هنتكلم عن البيرفكت بالتفصيل النهارده في حلقتنا، بس تعالوا نبدا الحلقه بتاعتنا او نبدا جزئيه البيرفكت بفيديو صغير. هنشوف فيديو ونسمع افعال في حاله البيرفكت ازاي اتصرفت في البيرفكت، بعد كده هنشوفه بالتفصيل. تعالوا نبدأ مع بعض ونشوف الفيديو التالي. Ich habe geträumt. Geträumt? Was hast du denn geträumt? Ja, was habe ich geträumt? Ich war in einem Aufzug. Aber der Aufzug hat nicht funktioniert. Er hat nicht funktioniert. Und was hast du dann gemacht? Ich habe auf Alarm gedrückt. Aber das hat auch nicht funktioniert. Und dann? Was hast du dann gemacht? Ich habe laut geklopft. Du hast laut geklopft. Aber dann, was hast du dann gemacht? Ich habe gewartet. Und gewartet. Und gewartet. Und gewartet. Und dann? Und dann? Dann hast du mich geweckt. بعد ما شفنا الفيديو السابق، تعالوا بينا مع بعض نسترجع الجمل التي وردت بالفيديو. تعالوا نشوف الجمل اللي ذكرت في حالة perfect. طبعا أول جملة لو احنا فاكرين مع بعض كانت ich habe geträumt. يعني ich habe geträumt؟ أنا حلمت. الفعل träumen يحلم، لا ياخد haben ولا sein، خد haben، ف ich habe geträumt زي ما احنا شايفين في الجملة. بعدين الجملة التانية سألها was hast du denn geträumt؟ Was hast du denn geträumt? انت حلمت بايه؟ Was hast du denn geträumt؟ صرفت فعل haben مع du وحطيت التصريف الثالث في نهاية our participle perfect عبارة عن ال g و ال t. الجملة اللي بعديها كانت هي سألت نفسها Was habe ich geträumt؟ ايه اللي انا حلمت بيه؟ صرفت فعل haben والتصريف ال participle perfect عبارة عن ال g و ال t. طبعا قالت ich war in einem Aufzug، انا كنت في اسانسير. Aufzug يعني اسانسير. aber der Aufzug hat nicht funktioniert. وخلينا نقف وقفه صغيره على فعل funktionieren. فعل funktionieren بينتهي بالمقطع ايرن. اخد بالي ان كل الافعال اللي بتنتهي بالمقطع ايرن لما اجي اجيب منها الparticip perfect ما بحطلهاش جي، بيبقى اخرها تي. يبقى عايز اخليها في perfect، يبقى der Aufzug hat nicht، وجبت البارتيسيب بيرفكت من فونكتيونيرن، يبقى فونكتيونيرت. Der Aufzug hat nicht funktioniert.
فقال اشتودير يدرس ايش اشتودير جرمانستيك او ايش اشتودير دويتش، عايز اخليها في البيرفكت. Ich habe Deutsch studiert. Ich habe Physik studiert. يبقى فعل studieren لما اجي اجيب منه الperfect بحط تي في النهايه studiert. يبقى كل الافعال اللي بتنتهي بالمقطع ايرن لا نضع لها جي في حاله البارتيسيب بيرفكت. طيب وكذلك حاجه كمان ما بنحطش فيها جي هي الافعال المتصله اللي هي اولها بي وار وفر وتسر، الافعال دي وغيرها من المقاطع ما بيتحطش فيها جي. زي فعل بزوخن يزور، ده فعل متصل كان فعل زوخن ودخل المقطع بي بقت بزوخن يعني يزور، لما اجي اصرفه في الparticip perfect بحط تي بس ما بحطش جي. نرجع للجمله بتاعتنا der Aufzug hat nicht funktioniert، الاسانسير ما كانش شغال. الجمله اللي بعديها er hat nicht funktioniert، برضه صرفت فعل haben والparticip perfect حطيت حرف التي، الاسانسير مش شغال. Was hast du denn gemacht؟ عملت ايه؟ ادي عندي haben صرفتهم مع دو وحطيت الparticip perfect الجي والتي. Was hast du denn gemacht؟ الجملة اللي بعديها ich habe auf Alarm gedrückt، انا دوست على Alarm على زرار الانذار. Ich habe auf Alarm gedrückt، الفعل عندي drücken يضغط فحطيت الجي والتي gedrückt وصرفت فعل haben. يبقى انا صرفت فعل haben وحطيت الparticip perfect في النهاية. Ich habe وكتبت الجملة بتاعتي auf Alarm وفي الاخر gedrückt حطيت الجي والتي. طيب الجملة اللي بعديها فاكرين احنا بنسترجع الجمل اللي ذكرت بالمشهد، aber das hat auch nicht funktioniert. Das hat auch nicht funktioniert، وكمان الالارم ما كانش شغال، يبقى صرفت فعل haben وfunktioniert حطيت حرف الت في النهايه. Und dann was hast du denn gemacht؟ عملت ايه؟ اذن ادي haben وتصريف الparticip perfect الج والت. فقالت ich habe laut geklopft، الفعل كلوبفن يخبط او يدق، ich habe laut geklopft حطيت الجي والتي، انا دقيت او خبطت بصوت عالي. ich habe laut geklopft، ich habe laut geklopft. بعد كده das hat laut und aber dann was hast du dann gemacht، عملت ايه بعد كده؟ طبعا هو سألها und dann was hast du dann gemacht، عملت ايه؟ فقال ich habe wartet، ich habe gewartet، الفعل warten ينتظر، جبت participe perfect حطيت الجي والتي، ich habe gewartet gewartet und gewartet، صرفت فعل haben وجبت participe perfect من فعل warten ينتظر حطيت الجي والتي، بقت ich habe gewartet. وبدل ما بكرر الجملة مرة كمان ich habe gewartet فحطيت participe perfect ich habe gewartet gewartet gewartet. Und dann, was hast du dann gemacht, عملت ايه؟ قال du hast mich geweckt. Wecken يعني يوقظ. Du hast mich geweckt, انت ايقظتني. زي ما شفنا دي الجملة الأخيرة عندنا. Dann hast du mich geweckt. Dann hast du mich geweckt, بعد كده انت ايقظتني. زي ما شفنا ده كده كان الأفعال اللي ذكرت زي ما قلناها في حالة البيرفكت كلها أو الجمل اللي احنا خدناها في حالة البيرفكت. طيب تعالوا بقى نسترجع الدرس مع بعض، احنا شفنا فيديو وشفنا تصريف الافعال ازاي في حاله البيرفكت، استخدمت فعل هابن ازاي وعملت بارتيسيب بيرفكت ازاي. تعالوا نشوف احنا بنبني البيرفكت ازاي. طبعا لو بصينا للجمله بتاعتنا هنا او بدي البيرفكت عندنا بيكون من هابن وداس زاين بلس البارتيسيب بيرفكت البي بي اللي هو البارتيسيب بيرفكت. Also zum Beispiel, ich habe die Hausaufgabe gemacht. Ich habe, صرفت فعل haben وحطيت التصريف التالت من فعل machen حطيت الجي والتي. Ich habe die Hausaufgabe gemacht. Oder ich bin in Kairo أو ins Kino gegangen. Ich bin ins Kino gegangen, أنا ذهبت للسينما. طبعا فعل gehen يعني يذهب، الperfect منها بقت gegangen. Ich bin ins Kino gegangen, أنا ذهبت للسينما. طب عايز اقول انا سافرت للقاهره، يبقى ايش بن ناخ كايرو او ناخ اليكس gefahren. احنا عندنا مثالين او جملتين، الجمله الاولانيه فعل ماخن خد هابن والجمله الثانيه فعل في حركه اللي هو جيم بقى في البيرفكت بياخد sein. بقت ich habe والبارتيسيب بيرفكت من فعل ماخن بقت gemacht. Ich habe die Hausaufgabe gemacht. اما الجمله الثانيه هي من فعل جيم بقت
gehen, da في حركة وانتقال بياخد فعل sein يتصرف، يبقى ich bin ins Kino gegangen. طيب طبعا فعل sein زي ما قلنا بيعبر عن ايه؟ الاوتس فاندرونج، تغير المكان. احنا قلنا حركة وانتقال او تغيير المكان. Also zum Beispiel wir sind nach Deutschland geflogen. احنا سافرنا لألمانيا. Wir sind nach Deutschland geflogen. فعل fliegen بياخد sein، بقت صرف مع فير، بقت sind، وحطيت البارتيسيب بيرفكت geflogen. رامي ist gestern ins Kino gegangen. فعل gehen، البارتيسيب بيرفكت منه gegangen. gehen بيعبر عن الاوتسفيرندرونج او تغير المكان، الحركه والانتقال زي ما قلنا. حركه وانتقال وتغيير مكان ده بياخد sein، فصرفت الزين بقت رامي است، وجبت البارتيسيب بيرفكت من فعل gehen بقت gegangen. شوف مع بعض كمان زين بتستخدم مع ايه. احنا قلنا هنحفظ زين والباقي كله هيكون haben. زين كمان بتعبر زي ما قلنا الحركه والانتقال، وعندي في افعال زي شاذ بنحفظها زي زين وبلايبن وفعل فعلن. الافعال دي بتاخد زين وفعلن، طبعا ده تغير في الحاله، ده بياخد زين. فعل زين لما اجي اصرفه في البيرفكت برضه بيكون زين. Also zum Beispiel in Alex bin ich 3 Wochen geblieben. In Alex bin ich 3 Wochen geblieben. أنا قعدت في اسكندرية 3 أسابيع. هو الفعل أصلا كان sein. Ich bleibe، أو الفعل أصلا كان bleiben. أقول ich bleibe in Alex. يعني ich bleibe in Alex. أنا قعدت في اسكندرية. عايز أقول أنا قعدت في اسكندرية. Bleiben ياخد، genau، ياخد sein. تتصرف مع ich تبقى bin، وأجيب الparticip perfect geblieben. طيب فاكرين تصريف فعل sein؟ الافعال اللي بتاخد زين بقى هنذكرها مع بعض ونشوف البارتيسيب بيرفكت منها بيكون ايه. gehen gegangen، فعل fahren البارتيسيب بيرفكت gefahren، فعل kommen البارتيسيب بيرفكت gekommen، فعل laufen يجري البارتيسيب بيرفكت منه gelaufen، fliegen geflogen، reisen يكون برحله gereist، steigen يعني يصعد gestiegen، aufstehen ja steikus aufgestanden. كمان فعل bleiben يبقى و يمكس، البارتيسيب بيرفكت geblieben، sein يكون gewesen، فعل werden يصبح geworden، و schwimmen geschwommen. طبعا انا متأكد ان احنا حافظين الافعال دي من قبل كده، احنا حافظينهم من قبل كده. طيب تعال نشوف التريمبارن فيربن، الافعال المنفصله، يا ترى لما اجي ابني البيرفكت منها بيكون ازاي؟ فعل زي زوبر ماخن. يعني ايه زوبر ماخن؟ يعني ينظف. عايز اجيب منه بارتيسيب بيرفكت. في الافعال المنفصله بروح قاطع الفعل عن المقطع واحط الجي في النص، وبحط الجي في التي في نهايه الجمله. يعني زوبر ماخن يبقى زوبر جماخت. بتصريف افعال البيرفكت اعزائي طلبه وطالبات الثانويه العامه نكون وصلنا لختام حلقتنا النهارده اللي فيها استعرضنا مع بعض درس البخيتاتون فون هابن وزاين ودرس البيرفكت. Also das war's für heute liebe Zuschauer oder liebe Schülerinnen und Schüler. Also dann auf Wiedersehen bis zum nächsten Mal und tschüss.